كنظن بانكم مازالين تتذكروا الرساله اللي بعثتها الجزائر لجو بايدن باش انه يتراجع على القرار اللي اتخذه الرئيس الامريكي السابق دونالد ترامب والقاضي بالاعتراف بمغربيه الصحراء. اذا باقين تتذكروا هذه الرساله هذه، ماشي تابول اللي صيفطها مباشره، ولكن جيم انهوف اللي هو سيناتور اللي كاين في مجلس الشيوخ، وهو يعني انفصالي كبير، داعم لجبهة البوليزاريو الانفصالية وداعم كذلك للجزائر. إذا تكلمنا على البوليزاريو رحنا كنتكلموا على الجزائر لأنهما وجهان لعملة واحدة، يعني هذا ما مفروقش على هذا. البوليزاريو والجزائر بجوجهم عندهم يعني أهداف موحدة، لأنه كيعتبروا راسهم عندهم عدو واحد، إذن فهم متحدين على المغرب. إذن في هذيك الوقيته هذا السيناتور هذا مع 26 عضو في مجلس الشيوخ الأمريكي ضغطوا على الرئيس جو بايدن ورسلوا واحد رسالة موقعة وقالوا ليه خاصك تراجع على القرار اللي اتخذه دونالد ترامب اللي هو يعني الاعتراف بمغربية الصحراء. إذن فهنا كانت ردود أفعال كثيرة، يعني وكان كلام كثير، صحافة تكلمات، الكل تكلم على هذا الموضوع هذا، وكانت تخوفات، يعني الكل تخوف وقالوا ربما أن جو بايدن يمشي يتبعهم في الكلام ديالهم، ربما أنه يخضع لهم، ربما أنه يدير داكشي اللي طلبوه منهم، وأنه يعني ذاك القرار يتراجع عليه. ولكن احنا تكلمنا وقلنا بأنه ما يمكنش، لأن العلاقة الأمريكية المغربية هي أقوى بكثير، والمصلحة ديال أمريكا والمغرب هي مصلحة اللي هي عامة واللي هي شاملة للبلدين، فما يمكنش الأمريكا تتخلى على المغرب ولا المغرب يتخلى على أمريكا. الجزائر متعاقدة مع واحد اللوبي اللي هو موجود بواشنطن، وبالضبط كنقول لكم في مجلس الشيوخ راه 26 عضو اللي هما ضد المغرب، اللي هما موالين لجبهة البوليزاريو. وإلا قلت كما قلت لكم جبهة البوليزاريو يعني راهم مع الجزائر في يعني في القرارات ديالها ومعهم في الرأي ديالهم وتابعينهم في داكشي كامل اللي تيديروه. إذن فقبل ما غادي نهضر لكم على قضية أمريكا، يعني غادي نشوفوا غير الأوضاع الحالية اللي هي في جيج أو المنطقة اللي كتسمى بالعرجة. يعني كاين آخر أجل اللي تعطى للمغاربة اللي متواجدين هناك أنهم يمشيوا في حالاتهم ويحيدوا من ثم، يعني يخويوا هذيك المنطقة، الوغ هما كما سبق وقلت لكم عندهم أراضي ديالهم، يعني كيستغلوها في الفلاحة وفي الزراعة، عندهم النخل ديالهم. إذن فهذيك هي المنطقة اللي عايشين فيها سنين هذه، يعني أجدادهم والآباء ديالهم والأجداد ديالهم كلهم كانوا عايشين تماك. إذن فاليوم كاين مشكل، والجزائر كتعطي الآن مهلة ديال 18 مارس باش يتخلاو على ديك المنطقة ويمشيو بحالهم ويخويو المكان. إذن فهاد القضية هذه فهي يعني قضية اللي هي شوية يلفها الغموض. علاش؟ لأنه صحافة في الأول كذبات هذا الخبر، كذبت بأنه راه يعني سلطات جزائرية كتدخل في الأراضي ديال الناس ديال فيغيك، كذبات هذا الامر وقالت لك هادشي هذا ما كاينش نهائيا، يعني ما تعداوش على ناس تما ما والو. الوغ كو من بعد غادي تخرج على مواقع التواصل الاجتماعي، غيخرجوا ناس اللي هما فلاحه من ديك المنطقه وكيندوا بالاعمال اللي قاموا بها الجيش الجزائري تماك. وصلني واحد الفيديو دراعيات اللي هي بمدينه طنجه، تقريبا شي 10 دراعيات ديال العسكر كانت دايزه من تما، بحيث انه الناس خافوا كيقولوا زعما هاد الدراعيات هادو اشنو كيتواجدوا هنا، ولكن اشنو كيديروا هنا. ولكن هذيك غير متعلقه ربما بقضيه كورونا، او ربما هناك يعني حراسه. ليسونسيال ان فين ما كتشوفوا العسكر كتعرفوا بانه كاينه حراسه وكاينه اخبار، لان المخابرات المغربيه راه كتجيب الخبر تجيبه فين ما كان. اذا راهم رادين البال، لان الان المغرب تعيش واحد الحاله، يعني كيحقق نجاحات، وهذيك النجاحات في الجهه الاخرى كاين الاعداء والعدو التقليدي اللي هو جنرالات الجزائر. فاش نتكلموا على العدو التقليدي اللي هو الجزائر فما كنتكلموش اكيد على الشعب. علاش؟ لاننا شفنا ناس اللي هما من الشعب كيفاش كيساندوا المغاربه وكيفاش كيتكلموا على المغرب
يعني كيتكلموا عليه بواحد الطريقه اللي هي زوينه. غيره كان الله يهدي الرؤساء اللي هما او رجال السياسه اللي هما زرعوا هذا الشيء، هذا زرعوا الحقد يعني، وكيزرعوه في الشعب الجزائري. قلت لكم بأنه مع الحراك الشعبي الجزائري فإنهم الآن تيحاولوا يعني يلفتوا الانتظار ديال العالم، وليو باش يمشي الناحية يعني ديال الصحراء والقنصليات اللي كتفتح يعني، والنجاحات اللي كيحققها المغرب. اولا مثلا العالم يتكلم على الحراك وعلى الفوضى اللي نايضه في الجزائر، فهما بغاو يمشيو يلفتوا الانتباه للناحيه ديال فيكيك، حيت عارفين راسهم بانهم غيحقروا على هذوك الناس. علاش؟ لان كاينه نقطه ضعف، وهذه نقطه الضعف اشنو هي؟ وهي كترجع لواحد الاتفاقيه اللي كانت دارت في عهد الحسن الثاني الله يرحمه وعهد بومدين، ولكن ما غيتم المصادقه على هذه الاتفاقيه هذه حتى 1992. هذا هو يعني المشكل. علاش يعني هذيك الاتفاقيه اللي كانت سريه في 1972 يعني علاش بقات حتى 1992 عاد تمت المصادقه عليها وما كايناش واحد الشفافيه في داك يعني في هذاك الاتفاقيه هذيك؟ ربما تم الجزائر عارفه كاينه واحد نقطه ضعف وكتلعب عليها. هذا هو اللي كاين يعني. فما يمكنش للمغرب انه يسكت على حاجه بحال هذه، انه يسكت ويخلي المواطنين المغاربه ديالو، خصوصا ان هاد الناس هادو ديال فيكيك جبدوا الوثائق يعني اللي كتثبت بانهم مغاربه وكتثبت بانهم مالكي هذيك الارض. ولكن رغم ذلك يعني كنشوفوا يعني واحد السكوت، واحد الصمت رهيب من الجانب المغربي. يعني انا قلت لكم السبب غادي يكون في الغالب على الارجح غيكون هو هذا، لانه بقات هذه الاتفاقيه هذه بقات شويه مبهمه. اذا فكنتمنى انه هاد الناس هادو ما يكونوش تيخرقوا المواثيق الدوليه، لانه باش كتمشي وكتعدى على واحد الشخص او واحد الناس وكتمشي كتدخل لهم الارض ديالهم، تاخذ لهم المحاصيل، كتدي لهم المواشي حسب الشهادات ديال بعض الناس من المنطقه، اذا فهنايا راه كتخرق مواثيق دوليه. اذا فهذا من جهه. اذا فالان يعني الجزائر اللي كتكن العداوه، هذا العسكر ديال الجزائر او الجنرالات الجزائريه اللي كتكن العداوه للمغرب وباغيه تطيحوا باش ما كان يعني، حاولات بكل الطرق تضغطوا هنا وهناك. منين حاولوا انهم يضغطوا على جو بايدن عن طريق السيناتور اللي قلت لكم مع 26 عضو اللي هما في مجلس الشيوخ، باش قالوا ليه خاصك تراجع على القرار. ولكن اشنو هو الجواب؟ اذا كتعرفوا بان الدبلوماسيه ما كاينش جواب ديال لا، ولكن كاين الجواب عن طريق العمل، عن طريق يعني اشارات. في هذه الايام القلائل اللي دازت راه واحد الوفد امريكي من السفاره الامريكيه المتواجده بمدينه الرباط العاصمه مشاو للمنطقه ديال الداخله وادي الذهب، كيشوفوا المنطقه، كيشوفوا يعني البنيه التحتيه، وكينظموا باش يوجدوا للقائم على السفاره الامريكيه بمدينه الرباط باش غادي يمشي يوم 28 مارس. اذا فيوم 28 مارس هو يوم اللي غتكون متوجهه فيه الانظار يعني العالم باسره الى منطقه الداخله وادي الذهب، وكذلك الاعداء الذين يكنون العداء للمغرب فهم الانظار ديالهم غتكون متوجهه لهذيك المنطقه، لانه ديفيد غرين اللي هو سفير ديال او القائم بالاعمال الامريكيه في السفاره ديال امريكا بمدينه الرباط، فهو غادي يمشي وغيدير هو والوفد الامريكي طبعا غيدير واحد زياره تما باش يشوفوا البنيه التحتيه ديال المدينه ويشوفوا المناخ، وغادي يدير دوره وغيدير جوله باش يشوف كل ما كيتعلق بالسياحه، كل ما كيتعلق بالاقتصاد ديال المنطقه، البنيه التحتيه، غادي يشوف الجو، غادي يشوف يعني غيدير واحد دراسه شامله. وعلاش؟ شنو هو السبب هذا؟ يعني باش لانهم غادي يتعاونوا مع المغرب وغيديروا استثمار في المنطقه، لذلك فما غاديش يجي ويدير استثمار، ولكن كتكون دراسه بعدا لهذاك يعني اي بروجي راه كيديروا ليه واحد دراسه قبليه. اذا فهنا غيديروا الدراسه للمكان، والمكان اللي هو الداخله وادي الذهب. اذا فتخيلوا معايا هنا هذه راه غتكون ضربه قاضيه. وهذا الوفد الامريكي اللي مشى في هذه الايام القلائل كيمهد وكيوجد
خبر مفرح للمغاربة، وأكيد لأنها ماشي أي دولة، لأن هذه راها أمريكا، وأمريكا كتعرفوا بأن عندها واحد القوة يعني اللي هي قوة عالمية كبرى. ثم أن جو بايدن يعني قلت لكم بأن الجواب ديالو للجزائر ما غيكونش مباشر، ولكن راه كيتكلموا بواحد الطريقة دبلوماسية عن طريق أعمال إلى غير ذلك. إذن فنوه جو بايدن بالعمل اللي قام به المغرب يعني وبإرجاع العلاقات على كيف ما كانت مع إسرائيل، يعني تطبيع العلاقات اللي كل شيء تكلم عليها وكل شيء انتقدها. فجو بايدن عجبوا الحال، وتكلم كذلك على دول عربية أخرى في إشارة للإمارات العربية وللبحرين، ومن بعد غادي تكون استثمارات في المنطقة من طبيعة الحال. وهذا هو الخبر ديال اليوم اللي غادي يعقد الجارة واللي ما غاديش يعجب الجنرالات ديال الجزائر. إذا ما تنسوش أنكم تدعموا القناة بوضع لايك للفيديو، وكذلك البارتاج على مواقع التواصل الاجتماعي. شكرا.